في كأس العالم ازاي الاي اي بيتوقع الاصابات؟ مونديال 2026. تخيل معايا المشهد ده، الدقيقة 61 امبابي اسرع لاعب في البطولة، الجمهور متحمس، المعلق بيصرخ، المدرب مركز في الهجمة، لكن فجأة على شاشة صغيرة جنب الدكة يظهر تنبيه احمر، احتمال اصابة عضلية خلال 5 دقائق مرتفع. امبابي لسه بيجري طبيعي، حتى هو نفسه حاسس انه بخير، لكن النظام رصد انخفاض بسيط في سرعة القدم، تغير خفيف في زاوية الحركة، وارتفاع في الإجهاد العضلي. الجمهور مش شايف حاجة، لكن الاي اي بدأ يشوف الانهيار قبل حدوثه، وبعد دقايق قليلة امبابي يقع على الأرض، إصابة. وفجأة السؤال المرعب، هل الخوارزميات بدأت تفهم أجسام اللاعبين أكتر من اللاعبين نفسهم؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في قناة سوبر اي اي ترندز وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورت. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية. في الحلقات اللي فاتت شفنا إزاي الملاعب بقت مدن ذكية، وإزاي الكاميرات بقت ترسم أجسام اللاعبين بالكامل، وإزاي الكرة نفسها بقت ترسل مئات الإشارات للحكام، وإزاي الخوارزميات بدأت تساعد المدربين في اتخاذ القرار. لكن النهاردة هندخل إلى أخطر مرحلة في الرحلة كلها، الجسم البشري نفسه، لأن كرة القدم الحديثة ما بقتش بس بتعتمد على المهارة والسرعة واللياقة، لكن بدأت تعتمد على البيانات الحيوية، بايو داتا، النبض، الإجهاد، طريقة الجري، سرعة الاستجابة، وحتى احتمالات الإصابة المستقبلية. وفي مونديال 2026 بعض الأنظمة الحديثة بدأت تحلل آلاف النقاط البايوميكانيكية، بايوميكانيكس، لكل لاعب في الوقت الحقيقي. وفجأة الذكاء الاصطناعي مش بيراقب المباراة بس، لكن بيراقب الجسم كله. لكن السؤال المرعب هنا، إذا كانت الخوارزميات بدأت تتوقع انهيار العضلات قبل البشر، فهل لسه اللاعب هو أكتر شخص يفهم جسمه؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال، ويلا بينا نبدأ المونديال. ازاي الاي اي بيشوف جسم اللاعب من الداخل؟ زمان الاصابات كانت تعتبر حظ سيء، لكن النهارده الاصابه نفسها بدات تتحول لمعادله. انظمه الاي اي الحديثه بتستخدم كاميرات اوبتيكال تراكنج وحساسات ويرابلز وتحليل حركه متقدم علشان تراقب طريقه جري اللاعب وزاويه الركبه وحركه القدم وتوازن الجسم. في بعض الانظمه الحديثه كل لاعب يتم تحليله عشرات المرات في الثانيه الواحده، السرعة، التسارع، طريقة الهبوط بعد القفز، وحتى الاختلاف البسيط بين القدم اليمين والشمال، لأن أحيانا إصابة عضلية خطيرة ممكن تبدأ بتغير صغير جدا لا يمكن للعين البشرية ملاحظته، لكن الخوارزمية بتشوفه فورا. تخيل معايا إن النظام يكتشف إن اللاعب بدأ يضغط على قدم معينة أكتر من المعتاد، أو إن خطوة الجري بقت أقصر بنسبة بسيطة جدا، أو إن معدل الإرهاق بدأ يرتفع تدريجيا، وفجأة ال AI يبدأ يتوقع احتمال الإصابة. يعني ببساطة الجسم البشري بقى داشبورد حية. لكن الحقيقة المرعبة إن الأنظمة دي مش بس بتراقب الحركة، لكن بدأت تفهم الانهيار. وإذا كانت الخوارزميات بدأت تشوف العضلات بالشكل ده، فإزاي بتتوقع لحظة الإصابة نفسها؟ الخوارزمية التي تتوقع الانفجار العضلي واحدة من أخطر الحاجات في كرة القدم الحديثة، هي Injury Prediction Systems، أنظمة التنبؤ بالإصابات. الأنظمة دي مبنية على ماشين ليرنينج، يعني الخوارزمية تتعلم من آلاف الإصابات السابقة، إصابات هامسترينج، الركبة، الكاحل، والإجهاد العضلي، وبعدين تبدأ مقارنة بيانات اللاعب الحالي بأنماط الإصابات القديمة. تخيل معايا إن النظام يكتشف إن حركة اللاعب الحالية تشبه بنسبة كبيرة حركة لاعب آخر اتعرض لإصابة قبل دقايق، وفجأة يظهر التحذير، مش لأن الإصابة حصلت، لكن لأن احتمال حدوثها بدأ يرتفع. وده لأن الأنظمة الحديثة بتحلل فاتيج ليفل، بايوميكانكس، هيرت ريت،
لود مانجمنت، ريكفري تايم، وحتى جودة النوم أحيانا. يعني ببساطة الاي اي بدأ يتوقع امتى ممكن ينهار الجسم البشري. لكن هنا تبدأ المشكلة، لأن بعض القرارات ممكن ما تبقاش في ايد اللاعب ولا حتى المدرب، لكن في ايد الخوارزمية. وهنا يظهر السؤال الأخطر: إذا قالت الأنظمة اللاعب معرض للإصابة، فهل يجب استبداله فورا حتى لو كان أفضل لاعب في المباراة؟ تخيل معايا المشهد ده: كريستيانو رونالدو حاسس انه قادر يكمل المباراة، الجمهور بيهتف باسمه، المدرب محتاجه، لكن النظام يرفض. الخوارزمية تقول الخطر مرتفع، وفجأة القرار يبقى صراع بين الإنسان والبيانات. لأن اللاعب ممكن يشعر إن جسمه بخير، لكن الاي اي ممكن يشوف اشارات انهيار مبكر. وده بدأ يخلق نوع جديد من السلطة داخل الرياضة، سلطة الخوارزميات الطبية. وفي المستقبل ممكن جدا لاعب يتم منعه من اللعب مش لأنه مصاب، لكن لأن النظام يتوقع انه قد يصاب. وده يفتح أسئلة مرعبة جدا: هل القرار الطبي هيفضل بشري، ولا الخوارزمية هتكون صاحبة القرار النهائي؟ لكن الأخطر إن بعض الأندية مستقبلا ممكن تبدأ تقيم اللاعبين بناء على احتمالات إصابتهم. يعني ممكن لاعب موهوب جدا يخسر عقد ضخم مش بسبب مستواه، لكن بسبب بيانات جسمه، وفجأة الإنسان نفسه يبقى ريسك سكور داخل النظام. لكن إذا كانت الخوارزميات بدأت تتوقع انهيار الأجسام، فما الذي سيتبقى من فكرة الإرادة البشرية أصلا؟ هل الجسد البشري أصبح ملف بيانات؟ كرة القدم عبر التاريخ كانت لعبة العاطفة والإرادة والتحدي. لاعب مصاب يكمل المباراة، نجم مرهق يصنع لحظة تاريخية. لكن النهاردة العالم بدأ يتغير، الجسم نفسه بدأ يتحول إلى ملف بيانات حي. كل عضلة، كل نبضة، كل حركة، كل لحظة تعب يتم تحليلها وتخزينها، وفجأة الإنسان الرياضي يبقى نموذج بيولوجي رقمي. لكن السؤال المرعب: هل ده هيحمي اللاعبين؟ أكيد، لكن هل ممكن كمان يحرم الرياضة من الجنون البشري؟ لأن أعظم لحظات الرياضة أحيانا كانت ضد المنطق، ضد الحسابات، وضد التوقعات. لكن الخوارزميات مش بتحب الفوضى ولا تؤمن بالمعجزات. وهنا يبدأ السؤال الحقيقي: لو بقت كل الأجسام مراقبة ومتوقعة ومتحللة، فهل هيفضل مكان للمغامرة البشرية، ولا الرياضة بدأت تتحول تدريجيا إلى نظام بيولوجي تديره الخوارزميات؟ في كأس العالم 2026 الذكاء الاصطناعي مش هيراقب المباريات فقط، لكن هيراقب العضلات والإجهاد والنبض واحتمالات الانهيار. وفجأة الإصابة ما بقتش مفاجأة، لكن توقع رقمي. واللاعب ما بقاش مجرد إنسان داخل الملعب، لكن نظام بيانات بيولوجي حي. وربما في المستقبل مش هنسأل مين أقوى لاعب، لكن مين يمتلك أكتر جسم قابل للتنبؤ. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليه. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية في تغطية خاصة بكأس العالم. وخليك سابق، خليك AI.